السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، والنهاردة هنعرف أسهل طريقة لقسمة الأعداد العشرية بسهولة جدا. إزاي إن أنا أقدر أقسم عدد عشري زي الموجود أمامنا هنا 75 من 100 على 3/10 وغيرها من المسائل. إن شاء الله تابعوني من أول حلقة لآخرها عشان الكل يستفيد، ورجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع، واللي بيشاهدنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. نبدأ الطريقة. هنا معايا المسألة الأولى بتقول لي 75 من 100 على 3/10. إزاي إن أنا أقدر أقسمها؟ ملاحظ هنا إن طبعا هنا هذا العدد اسمه المقسوم وهذا العدد المقسوم عليه. أنا بيكون عيني على المقسوم عليه دائما. بشوف هنا في فاصل عشري بعد كام رقم؟ بعد رقم واحد. فبالتالي مهمتي إن أنا أتخلص من الفاصل العشري، وذلك بالضرب. يبقى أنا كده وإحنا ماشيين ناحية اليمين كده هنعمل عملية إيه؟ ضرب. طب نضرب في كام عشان نتخلص من الفاصل اللي هنا؟ هنضرب في 10 عشان الفاصل العشري اللي متواجد هنا، الفاصل ده يبتدي إن هو يتحرك، يبقى ليس له وجود. وبالتالي أنت بتضرب هنا بس؟ لا، لازم تضرب للطرفين، فده هيتحرك أيضا الفاصل وهيكون مكانه هنا. فبالتالي هتصبح المسألة بالصورة التالية، وممكن إن احنا نعمل عملية القسمة بسهولة. هنا علامة القسمة أهي كما نرى أمامنا أهي، ونكتب بقى هنا العدد ده بعد تحريك الفاصل العشري هيكون هنا 5، هنا 7، وهنا الفاصل العشري، وهنا 6 على كام؟ هنا أصبح هنا 3، العدد هنا 3 فقط. فبالتالي أنت هتجري عملية القسمة 5. بس قبل ما تجري عملية القسمة، شايف الفاصل العشري ده؟ تطلع تحطه هنا كما هو عشان تبقى عارف هنا الناتج هيكون طبعا بفاصل ايه؟ عشري. فبالتالي هتقسم 5 على 3، طبعا الناتج بيكون 1. الواحد ده هتبتدي ان انت تعمل ايه؟ تعمل عملية ضرب. انت بتضرب هنا في 1 في 3 وتحط الناتج هنا 3، وبعد كده تعمل عملية ايه؟ طرح. طب لما نطرح 5 ناقص 3 يكون الناتج معايا 2. بعد كده بنزل مين؟ بنزل السبعة دي. أصبح معايا هنا العدد كاملا 27. 27 على 3، طبعا 3 في 9 بتكون الناتج 27. يعني إذا هنا في ناتج كام؟ 9، والناتج هيكون هنا 7 وكام؟ 27. وأعمل عملية الطرح بتاعتي. لما أطرح هنا هيكون النواتج هنا صفار كما نرى أمامنا. هنلاحظ حاجة إن في عدد الستة ده لسه إيه؟ منزلش، فبالتالي هننزل الستة هنا في مكانه، فيصبح هنا الستة هنا على الثلاثة هيكون الناتج 2. نضع الاثنان هنا، وطبعا 2 نضربها في 3 يكون الناتج 6. لما نيجي نطرح على طول الناتج هيكون ايه؟ هنا 0. يبقى المسألة انتهت، ويبقى أصبح معايا الناتج النهائي لعملية القسمة هو هيكون 19.2. نروح للمسألة الثانية ونشوف المسألة بتقول لي ايه. هنا عايزين نقسم 86 و4 على 12/100. طيب هنا احنا عينينا راحت على مين؟ على المقسوم عليه. المقسوم عليه العلامة او الفاصل العشري بعد كم رقم؟ بعد رقمين. طب انا لما عاوز اتخلص من الرقمين دول والفاصل ده اجيبه هنا، يبقى مش موجود اساسا ويبقى 12 بس. يبقى معناها لازم اضرب في كام؟ هضرب في 100. لما اضرب في 100 طبعا اضرب في 100 للطرفين. هنا لما تضرب العدد ده في 100 الفاصل ده هيتحرك، وكمان ايه؟ مش هيبقى له وجود، وكمان هنضيف هنا 0. فتصبح المسألة كالتالي. هيصبح هنا معاك 6 ادي 8 6 4 0، يعني 8640 على كام؟ على 12. أصبحت المسألة ما فيهاش أي فاصل عشري بهذه الطريقة. يبقى احنا هنا ضربنا برضو هنا دي في كام؟ في 100 عشان نبقى عارفين ايه اللي حصل. يعني أنا بتبقى إذا الفكرة عبارة عن ايه؟ إن أنا بنظر للمقسوم عليه، أتخلص من العلامة العشرية أو الفاصل العشري. كان بعد رقم زي المسألة الأولى ضربت في 10، وبالتالي أضرب العدد الثاني ده في 10 هو كمان.
هنا كان بعد رقمين أضرب في 100 وأضرب هنا في 100، فتصبح المسألة بالصورة دي ونجري عملية القسمة عادي جدا. وهنشوف مع بعض مسائل أخرى مع بعض بعد هذه المسألة. نبدأ نكتب المسألة ونشوف عملية القسمة بتتم إزاي. هنا العدد معانا أدي 8 6 4 0 على كام؟ على 12. طيب هنا 8 على 12 طبعا مش هينفع، الناتج هيكون صفر. 86 على 12، طب ال 86 على 12 العدد القريب 7، 7 في 12 ب 84، يبقى اخد هنا 7 والسبعة في 12 يكون الناتج كام؟ 84. واجري عملية ايه؟ الطرح. لما اطرح 6 ناقص 4 يكون الناتج معايا 2. طبعا 8 ناقص 8 صفر، مفيش داعي ان احنا نكتبه على اليسار، ملوش اي 30 لازمة. فبالتالي مين اللي عليه الدور ان احنا ننزله هنا؟ الاربعة. هنا بقت 24 على ال 12 يكون الناتج معايا 2. طب 2 في 12، 2 في 12 بكام؟ باربعة وايه؟ 24. لما اجي اطرح هيكون الناتج هنا اصفار. طب هلاحظ حاجة، ان الصفر ده منزلش. طب ده صفر على ال 12 يكون الناتج كام؟ صفر. يعني افهم من كده ان الناتج النهائي هيكون كام؟ 7 2 صفر، يعني 720. طب نشوف مسألة أخرى. هنا المسألة الثالثة والأخيرة، معايا 85 و75 من 100، عايزين نقسمها على 125 من 1000. احنا قلنا ان عينينا هنا على الجزء ده اللي هو المقسوم عليه، تلاقينا ان في فاصل عشري بعد 3 أرقام، يعني إذا أنا عايز أتخلص منه، يبقى ملوش أي وجود خالص. فبالتالي هنا أضرب في كام؟ لازم أضرب في 1000. طيب لما هضرب في 1000 طبعا الناتج هنا هيكون كام؟ 125 فقط. وهنا علامة القسمة، وهنا طبعا ده لا أضرب في 1000، يبقى الفاصل العشري ده هيتحرك تماما. ومش بس كده، لأن بعد رقمين فبالتالي لازم أضيف إيه؟ أضيف صفر. يعني إذا العدد هيكون بالشكل ده، أدي 8 5 7 5 وكمان أيضا في إيه؟ صفر. ونبدأ عملية القسمة عادي ونشوف هنقسمها إزاي. معايا هنا في عملية القسمة كما نرى أمامنا أدي علامة القسمة، وهنبتدي نكتب هنا 125، وهنا أدي هنا 8 5 7 5 هنا إيه؟ الصفر. ونبدأ عملية القسمة. طبعا عدد على 3 أعداد مش هينفع، يعني هنا صفر، هنا أنا بكتب صفر ده لحجز أماكن عشان نعرف إحنا ماشيين في المسألة إزاي، لكن هو ليس له قيمة على اليسار. 85 على 125 نفس الشيء، أصبح معاك 857 على ال 125. طب يا ترى دي فيها كام؟ طبعا للسهولة أنت عارف إن الأربعة لو ضربتها في 125، الأربعة في 125 بيعطينا 500. طب يعطينا 500 ودي لسه العدد مكملش. طيب هنا لو زودت الاتنين بكام؟ ب 250. طيب 500 و 250 ده أقرب عدد 750، لأن لو زودت هيبقى العدد هيطلع عدد كبير. يبقى بالتالي هعمل ايه؟ هكتب هنا الستة، واحنا اتفقنا يبقى اذا هنا هكتب الستة، ده اقرب عدد مناسب، لان الستة في 5 ب30، صفر ومعنا 3، هنا 6 في 2 ب12 و3 15، 5 ومعانا الواحد، و6 في 1 ب6 و1 7، 750 زي ما انا حسبتها حساب ايه؟ ذهني في البداية. وبجري عملية الطرح المعتادة عادي جدا. هنا السبعة ناقص صفر هتكون 7، و5 ناقص صفر هنا 5، و8 ناقص السبعة هتكون الواحد. طيب هنا قسمنا على 3 أرقام انتهينا منها. مين اللي عليه الدور إن هو ينزل هنا؟ اللي عليه الدور هيكون معانا الخمسة. فبالتالي هقسم 1075 على 125. طب يا ترى فيها كام؟ احنا قلنا قبل كده الأربعة في 125 ب500، يعني إذا التمانية في 125 تعطينا إيه؟ 1000، وده 1075، يعني التمانية أقرب عدد. تمام، يبقى نكتب هنا 8 أهي. طب التمانية يبقى نكتب كام؟ الألف أهو كما نرى أمامنا، ونبدأ عملية إيه؟ الطرح المعتادة. طب لما نطرح هنا هتكون الخمسة دي هتنزل، وهنا السبعة دي هتنزل،
وطبعا هنا على اليسار اصفار ملهمش اي لازمة. فبالتالي هننزل مين اللي عليه الدور؟ هنا الصفر هنا ينزل، بقت 750 على 125. احنا لسه كنا جايبينها فيها كام؟ الستة. نكتب الستة عادي خالص اهي، ونكتب العدد اهو 750، ومع الطرح بيعطي هنا اصفار. يعني افهم من كده ان الناتج النهائي هيكون 686. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.